نهار ابيض، الحق امي ابنك بيعمل ايه؟ ايه ده ولا؟ يلا يا امي في ايه؟ يا نهار ابوك ازرق، ايه اللي انت بتعمله ده يا ابن الجزمه؟ انت بتتجوز؟ بتجوز، شوف عروستي. عروستك يا دي يخرب بيت امك، انت لسه طلعت من البدع؟ يا نهار ابيض، ده عامل فرح وهيصه وعزيم، ولا انت جبت العروسه دي منين؟ اهلها وافقوا عليك ازاي؟ اتجوزت من ورايا، اتجوزت من ورايا يا ابن البلغه. ما انت ما كنتش موافقه ما كنتش موافقه على ايه؟ على الجوازه. انا هتجنن واعرف انت عملت كل ده ازاي؟ انا في حلم ولا في علم يا ام؟ يلا مش جرى. بقى انت يا عمر تتجوز قبلي؟ امي اه انا عطا